السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال لا كونطابيل جينيرال ديال السيمستر 1 كوريكسيون ديال ليكزامان سيسيون نورمال 2020 ديال اس 1 ديال بروف ايت قاسم مصطفى الخاص بكلية الاقتصاد عين الشق، طريق جديدة بمدينة الدار البيضاء. دونك نبداو على بركة الله بهذا ليكزامان هذا. بوغ هاد الكيسيون ديال الكيسيون دو كور ما هادوك اللي صيفطوا ليا ما عطاونيش، ما صيفطوش ليا هاد لي كيسيون دو كور، ما صيفطوش لانيكس ديالهم حيت هو لانيكس اللي عندي غير هادشي. كاين عندي ابارتير من لانيكس 2، اما لانيكس 1 ما صيفطوش ليا، جو سي با شنو فيها، شنو هما لي كيسيون دو كور. المهم ديريكتومون نمشيو ننتقلوا لي زوبيراسيون دو جورنال، هما الاولين نبداو نخدموا اوبيراسيون. بدنا بلو دو 1. بالنسبة ل 2.1 قال لك acquisition de 5000 actions pour des raisons d'investissement dont le prix global est l'ordre de 300 000 dirhams. المهم هاد الاكسيون دابا الفالور نومينال ديال لاكسيون اون جينيرال هو 300 000 درهم، ولكن هاد الاكسيون فيهم الانواع، فيهم لي كور تيرم، موان تيرم، موان لون تيرم اكسيتيرا. دونك le prix global est de l'ordre de 300 000 dirhams, lesquels représentent 40% du capital de la société Casamar. Donc, واحد la partie qui est le capital social, donc ce sont des TP. C'est la valeur d'yalon. Et elle fait une obligation, dont 500 à conserver dans le court terme. Les obligations à court terme, donc ce sont des TVP, titres et valeurs de placement. Donc elle fait une obligation, donc 500 à conserver dans le court terme. يعني نشدو 500 نضربوها le prix unitaire ديالها هو 200. Donc 500 donc 10 donc يعني 100,000 درهم. لو غيت شحال بقات عندنا 1500 اوبليغاسيون، 1500 اوبليغاسيون à conserver durablement. يعني هادي غتدخل في لا بارتي ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون عفوا لي زيموبيليزاسيون financières. Là, c'est les immobilisations financières, donc parce que ils sont conservés à long terme. Ce sont des titres immobilisés. Et d'abord les obligations de long terme qui sont les titres immobilisés. Les titres immobilisés هو 1500 1500 نضربوها 200 درهم. عطاتينا 300,000 درهم. دونك غتخرج لنا 300,000 درهم. بالنسبه لهاد لي تي بي راه هما 300 تي بي عاطيهم لنا هما 300,000 درهم. يلا بادو ليا 300,000 درهم. دونك commission bancaire 1% et TVA 10%. Donc la commission bancaire on a 1%. Et chaque هذا fait des commissions ديال 1%. Donc دابا نديرو لهم la comptabilisation ديالهم ديال هاد لي زوبيراسيون هادو. Donc هاد 5000 actions pour des raisons d'investissement le prix ديالهم total هو 300,000 درهم. هادو ce sont des TP اللي هما اوبليغاسيون اللي هما 500 لو كور تيرم عندهم 500 في 200,000 درهم هما سو سون دي تي في بي. اما لي زوبليغاسيون دو لون تيرم كيتسموا تيتر ايموبيليزي اللي هما 300,000 درهم. دونك 2000 اوبليغاسيون توتال مشات 500 تي في بي، داكشي اللي بقى راه مشى لي تيتر ايموبيليزي. لوبيراسيون ديال لو 2.1 donc عندنا أول حاجة titre immobilisé. عندنا aussi titre de participation.
titre de TP, titre de participation. Maintenant TVP, titre et valeur. Donc بالنسبة للتتر et valeur de placement ندخلهم titre et valeur de placement. Donc عندنا الكوميسيون بانكير، يعني عندنا الكوميسيون بانكير. دونك عندنا كوميسيون بانكير هو سيرفيس بانكير، هو الكونت اللي كنستعملو سيرفيس بانكير. وعندنا ايطا TVA récupérable sur charge، TVA على لي كوميسيون. عند هنايا لي موين دو بايمون، دونك acquisition prix commission bancaire، donc avis numéro، donc هنايا par la banque, par l'intermédiaire de la banque. Donc les titres immobilisés قلنا 300,000 درهم، les titres de participation تاعهم 300,000 درهم، les TVP 100,000 درهم. كيفاش غنحسب سيرفيس بانكير؟ قال لك 1%، يعني نشد لاصوم ديال هادو بثلاثه، لاصوم ديالهم هو 300 زائد 100 زائد 700، دونك نشدو 700,000 درهم نضربها في 100 عطاتينا 7000 ديال لي سيرفيس بانكير. تيفي 10%، يعني نشدو تيفي ديال لي سيرفيس نزيدو 7000 نضربوها في 10%، دونك عطاتينا 700. دونك لاصوم ديالهم هو اللي كندخلو في لا بنك، يعني 700 و 7700، هذا هو البري. ابخي نديرو لي كود تيتر 24 81، تي بي 25 10، هادي 25 10، هادي 35 00، سيرفيس بنكي 61 47، TVA 34 5 5 جوج. هادي pour l'opération ديال لو 2 1. L'opération suivante. L'opération, l'entreprise reçut un avis de crédit relatif à l'encaissement du chèque à l'encaissement. L'entreprise a reçu un avis bancaire relatif à l'encaissement du chèque à l'encaissement. عندنا دي شيك à l'encaissement هما لي البري ديالهم 300,000 درهم. دونك هاد لي شيك تخلصوا، دونك درنا لهم لونكيسمون. دونك يعني لوبيراسيون ديال لو 3 1. دونك سي ان افي، دونك غنديرو هنايا لا بنك نشيك à l'encaissement. نشوفو البري ديالهم شحال، 300,000 درهم. دونك كنديرو في لونكيسمون ديال الشيك. L'opération suivante. Le cas 1, réception d'un avis du débit relatif à la régularisation du solde créditeur dans banque et remboursement d'un découvert bancaire avis numéro 6. Donc, on a remboursement. Donc, on a crédit, la découvert bancaire, on voit le crédit de trésorerie. D'abord, l'entreprise, خلصت هاد الكريدي اللي عليها. يعني غادي نديبيتيو كريدي دو تريزوروري، وغنديبيتيو الكونت ديال لا بنك سولد كريديتور، غنكريديتيو لا بنك سولد كريديتور، و دونك غنكريديتيو لا بنك. دونك لوبيراسيون ديال لو كات 1 عندنا اول حاجه الكريدي دو تريزوروري 55 30، دونك غنديبيتي كريدي دو تريزوروري وغنكريديتي مع لا بنك سولد كريديتور، بنك سولد كريديتور. دونك 55
30 55 41. هنا غادي نديرو لا بنك، ولكن هذا لا بنك راه سول ديبيتور. هادو 50 41 راه 55 41 و 55 41. شوفوا دابا لي مونطون اللي عندنا هنا 70000 و 200000. كريدي دو تريزوري 70000 و لا بنك هو 200000، المجموع هو 270000. L'opération suivante, c'est le 5A. Paiement par virement bancaire, quittance d'eau 7000 درهم تبي 7%، et quittance d'électricité 5700 TTC TVA 14%. Donc هنايا achat non stocké du matière et fourniture بجوجهم. Achat non stocké du matière et fourniture. L'opération ديال le 5A. Bon, par virement bancaire يعني la banque. Le 5A. نديرو الكونت ديال achat non stocké de matière et fourniture. ولكن وتقدروا اوسي تكتبوا الكونت ديال achat de fourniture non stockable. achat تقدروا ديروا achat non stocké du matière et fourniture، تقدروا ديروا achat du fourniture non stockable بحال achat non stocké du matière et fourniture. دونك 6 1 2 5. وعندنا état TVA récupérable sur charge par banque. Virement يعني par la banque. Les montants عندنا كيتونس ديال او 7000 درهم والاخر دي تي سي، هذا راه اور تاكس. المهم راه بجوج نجمعوهم. حيت عندنا 7000، هذا باش نحولوه خصنا نحولوه للاور تاكس. يعني غنشدو 5700 نقسموه على 1.14. باش توصل 14 لان التي في ديالو 14%. عطاتنا 5000. دونك التي ديالو هي الفرق، يعني 700. هذا التي ديال الالكتريسيتي. دونك يعني 5000 زائد 7000، هذا كندخلو بالاور تاكس. 5000 زائد 7000 هي 12000، يعني هذا يدخل 12000. تي واحد عنده 7%، واحد عنده 14%. هذا راه ها هو 14%. بقات لنا ديال هذا عنده شدو 7000 نضربوها 7%، عطاتنا 490. دونك التي ديال هادو 490 حسبتها. دونك 700 زائد 490 عطاتنا 1190 تي 1190. دونك نجمعو هادو. دونك 12000 هي 13190. L'opération ديال le 6A, réception d'un avis du débit relatif au remboursement d'une annuité d'emprunt bancaire de montant de 22000 درهم dont 22000 درهم TTC pour les intérêts et TVA 70%. 10%. donc هنا فيه annuité وفيه نديتو. donc le 6A l'annuité هو كنديرو الكونت ديال emprunt auprès des établissements de crédit. Emprunt auprès des établissements de crédit. Donc, on dit avec l'annuité emprunt au prix des établissements de crédit. Au prix des établissements de crédit. On a l'intérêt. Donc, intérêt des emprunts et dettes. On a TVA état TVA récupérable sur charge. État TVA récupérable sur charge. Donc le paiement par banque. Donc pas virement bancaire ni la banque.
دونك امبران او بريس ايتابليسمون ذكريه. علاش؟ لان قال لك امبران بونكير، هذا راه امبران او بونكير. دونك غادي تكون هو 14 81 63 11 و 34 5 5 جوج، ولا بونك 51 41. بالنسبه للمونطون، لي مونطون عندنا هذا دينانويتي امبران بونكير دو مونطون 62000 دون 220000 درهم تي تي سي. يعني نشدو 62000 درهم نقصو منها 22000 درهم، 22000 درهم ديال لي زانتيري، يعني بقاتنا 40000 درهم. يعني ان لومبران اللي نقص هو 40000 درهم، غنكتب هنا 40000 درهم. علاش؟ لاننا عندنا واحد، دونك ها هو التوتال 62000 درهم، ياك نقصو منه 22000 درهم ديال تي تي سي ديال لي زانتيري، يبقى لي 40000 درهم. هاد 40000 درهم هي ديال لومبران. دونك باش نعرفو لي زانتيري شحال عندنا انتيري نشدو هذا، ولكن كيدخل بالاور تاكس، يعني 22000 درهم راه تي تي سي نقسمها على 1.1. علاش؟ لان التي في عطيها ليا تي في 10%، هي تي في 10%، دونك تقسم على 1.1، يعني غتعطينا 20000 ديال لي زانتيري. يعني التي في هو الفرق، تي تي سي موات، دونك هي 2000 ونجمعو. يعني ها هي 62000 لا بونك غنديرو فيه 62000 ومجموع 62000 درهم. L'opération suivante. L'opération suivante ديال le 8A. Versement par chèque bancaire numéro 9 d'une avance de 12000 درهم de l'entreprise Loginfo pour l'acquisition d'un nouveau logiciel de comptabilité. Donc هنايا avance. بالنسبة لهاد l'opération ديال le 8A غنديرو الكونت ديال في الديبي، الكونت ديال avance et un compte versé sur commande des immobilisations corporelles. لأن logiciel de comptabilité كتعتبر parmi les immobilisations corporelles، كيدخل في ماتريال انفورماتيك. دونك وفي الكريدي غنديرو لا بونك 8A. دونك نكتبو الكونت ديال avance et un compte versé sur commande des immobilisations corporelles. في الكريدي نديرو لا بونك. دونك الكونت ديال 2397 لا بونك 51 41. المونطون ديال لافونس هو 12000 درهم. L'opération suivante dit le 12A. Réception d'un facture relative à l'achat de bois d'un montant brut de 200 000 dirhams auprès de fournisseurs Salé Bois, remise 10%, escompte 2%, TVA 20%. Les règlements a été effectué comme suit: 50% par chèque bancaire et le reste à crédit. Donc nous allons la facture. Donc maintenant montant brut اللي هو 200,000 درهم. غنبداو اول حاجه بالروميز، الروميز ديال 10% خاصو يتنقص اللي هو 20,000. النيت كوميرسيال اللي هو 180,000 درهم. عاد من بعد الاسكونت ديال 2%، الاسكونت هو كتنقص، دونك 180,000 درهم ضربوها في 2% عطينا 3600. عطينا النت فينونسي
كتعطينا 176,400. دونك TVA 20%، TVA ماجوراسيون كيتزاد، 35,280. ميتين حداشر ألف وستمية وثمانين. دونك هذا قالك 50% يعني النص لا بنك والنص الاخر اللي هو اكريدي يعني فورنيسور. دونك لوبيراسيون دونك شنو شراو؟ لاشا دو بوا دان مونطون. هادي قلنا انك كدير الفابريكاسيون ديال لي بيرو. هاد لونتربريز كدير الفابريكاسيون ديال لي بيرو، يعني هاد لو بوا هاد لي بوا هادو كيتعتبروا ماتيير بروميير. دونك نديرو achat du matière première، يعني l'opération ديال لو 12 نديرو achat du matière première. لو 12 نديرو achat du matière première. دونك عندنا TVA تكون état TVA récupérable sur charge. عندنا الموين دو بايمون قالك عندنا بنك، عندنا اكريدي ني فورنيسور، وما ننساوش بلي عندنا اسكونت اللي هو اسكونت اوبتوني، حيت لونتربريز استفدت من واحد الاسكونت. اشا دو ماتيير بروميير دونك عندنا 6 1 2 1 30 5 5 2، لا بنك 51 41، فورنيسور 44 11، الاسكونت 73 86. بالنسبة لي مونطون الاشا دو ماتيير بروميير غيدخل بالنيت كوميرسيال اللي هو 180,000 درهم حسبناه. تيفيا المونطون ديال تيفيا اللي حسبنا لقينا فيها 35,280. الاسكونت لقينا فيه 3,600. بالنسبه لابونك والفورنيسور نقسم بيناتهم لي طابيي، نقسموها يعني هاد 200 نقسم على جوج، 50% تمشي هكا يعني 105,840. كل واحد فيهم حيت نص نص 105,840 105,840. l'opération suivante هي ديال لو 13 1 vente au client Fahd de 4000 بيرو pour un prix global de 400,000 درهم، remise 5%, escompte de règlement de pourcent pour forfaitaire pour facturer forfaitairement de 1000 درهم TVA. Bon, le règlement effectif à crédit ce week-end et le reste à crédit dans 10 jours. Facture numéro 567. Donc on dira la facture. عندنا المونطون بريت اللي هو 400,000 درهم. عندنا روميز ديال 5% كتنقص، اللي هو 20,000. نيت كوميرسيال اللي هو 380,000. عندنا الاسكونت دو ريغلومون اللي هو 2%، تو كيتنقص 7,600. تلتمية وثنين وسبعين ألف 400. هذا هو النيت فينونسي.
ابخي عندنا ترونسبور فورفيتير راه كيتزاد نيت فينونسي. ترونسبور فورفيتير اللي هو 1000 درهم. تيفيا 20%. تيفيا كيفاش كتحسب؟ راه كنشدو نيت فينونسي زائد ترونسبور فورفيتير، يعني وكنضربو 20%، يعني بجوج مع 20% عطينا 74680 مرة واحدة نيت بي. دونك كنشدو نيت فينونسي زائد هذا وكنضربو، يعني هنا 373,400 كنضربوها 20% باش تعطيني هاد تي في هادي. كيفاش كتحسب؟ نيت بي نجمعوهم، عندنا 448,000 عندنا 372,400 زائد 1000 442,080. بالنسبة للريغلومون شنو قالينا؟ قالينا بأن 40% أكريدي سو 200. دونك يعني 40% في أكريدي. دونك أكريدي وغيتخلص في ظرف ديال ان سومين. باغ كونطخ أن داكشي اللي بقى غيتخلص في ظرف ديال 10 جور. دونك هي هادي المعنى ديالها. عندنا الفونت ديال دي بيرو، يعني دي موبيليي دو بيرو فواحد المدة اللي أقل من عام. دونك غنستعمل الكونت ديال كريونس سيرسيسيون. المهم ديزولي ان هاد الموبيليي دو بيرو راه كيتعتبروا بالنسبة لونتربريز سو سون دو برودوي فيني. دونك يعني غنستعملو غير الكونت ديال الكليون، نديرو غير الكونت ديال الكليون. دونك هادشي اللي غنديرو. دونك في الكونطابيليزاسيون ديال لوبيراسيون ديال لو 13 غنديرو فون دو مارشون، فون دو برودوي فيني، اوبيراسيون دو لو 13 عندنا باعو اكريدي يعني كليون. دونك شنو عندنا؟ دونك شنو عندنا غير اسكونت. دونك غيكون اسكونت اوب اكوردي يكون في الدي بي. vente de produits finis. عندنا vente de produits accessoires، donc il y a transport forfaitaire، vente de produits accessoires ولا autre vente de produits accessoires. ولا نقدروا نديروا الكونت ديال frais et port، نديروا الكونت ديال port et frais accessoires facturés. اللي بغيتو ديروا vente de produits accessoires، بغيتي ديروا الكونت ديال transport اللي هو port et frais accessoires facturés. دونك نديرو vente de produits accessoires من الأحسن، vente de produits accessoires. وعندنا إيطا TVA facturé. vente de produits finis 7 1 2 1 7 1 7 1 2 7 44 55. بالنسبة للكليو غيدخل بالنيتا بيي هو 448,080. بالنسبة للإسكونت أكوردي هو المونطون ديالو 7600. الفونت الفورفيتير 1000. إيطا تي راه حسبناها لقينا فيها 74,680. بالنسبة للفونت برودوي فيني هو داك المونطون نيت كوميرسيال، وداك النيت كوميرسيال اللي هو 380,000.
دونك هذا بوغ لوبيراسيون ديال لو 13. باقي لنا دابا 17 واحد 19 واحد 21 واحد. دونك نخليو حتى الابيزود الثاني. المهم هذا راه الابيزود الاول. المهم ان شاء الله نكمل لكم في الابيزود الثاني باش ما ندير لكم فيديو طويل.